بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أمون من قناة كبسة، واليوم رجعت لكم فيديو جديد. آسف على السحبة وإن شاء الله مو في سحبات ثانية. طيب اليوم الفيديو مثل ما قريتوا بالعنوان رح نطبخ سباجيتي. أتمنى لا تقصوا، أتمنى قبل ما نبدأ الفيديو اضغطوا على زر الاشتراك ويلا نبدأ. فبسم الله أطالع المعكرونة، رح أعملها بهي الطنجرة. شعل غاز، استعبيها مي. انت مالك وانت مال شكلك وانت مال اهلك، انت مالك انت، مش شغلتك انت خالص، مش حدوتك انت خالص. استغفر الله. فقالت لي امي اعبيها نصها على التاسع، مو هيك التاسع، وهون على الستة، وبس ننتظر المعكرونة. نعم شعل هداك، مش شغلتك انت خالص. واول مرة بدي اطبخ معكرونة بقى. اذا شفتوا يعني فاصوليا بدل معكرونة، فخليني اجيب الغطا. يا سلام، اغلي ولو طلع البخار. هلا هو يعني طبيعي يطلع هيك صوت؟ اسمعوا. طبيعي؟ مش شغلتك، مش شغلتك، مش شغلتك انت خالص. يا شباب بدهم ان شاء الله تكون معكرونتنا مثل هي. And that is how you make a perfect pot of pasta. خليني العب لي شي لعبة شو تستوي. انه لازم نرمي الورقة على السلة وفي مروحة، لذلك لازم نرميها على هذا الطرف على اليمين هون محل المروحة. فنشوف. إيه. صراحة يا شباب من ابيخ الالعاب، بس ايش الواحد يساوي اذا كان عم يستنى؟ شوفوا شو قد جمعت. اسوأ ما في اسوأين في العالم كله ما بجمع اكثر مني. مش علينا اغاني عربية وعايشين جو. خيو نقول له معي ختيار الكبة بنات. تعال شو اذا كبسنا على هاد. وشرفي وشرفي غشيم. طب هاد. طب هاد. خلص ولا ولك عوض، العب خلصنا. هاد عوض. العب مثل الخليج. اتوقع اني صارت. يا سلام، عم تغلي عم تغلي عم. حسب ما قريت انا لازم احط لها ملح. فوين الملح؟ هذا الملح. فاحط لها ملح عشان شي ما تعلق. ما بعرف ايش قد الكمية اللي احط. إيه كبينا، ما بعرف. ها خلاص همدناها شوي. فخلاص نرجع الملح. So once you've got this water and salt. هلا نحط المعكرونة. دقيقة شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. المي بنفسجية صارت. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ بجد في ايه؟ يعني نحن لازم ما نفقد الامل، لازم ما نفقد الامل. معلش ايش ما صار. اوخ طارت المي على الجاي. خلاص ان شاء الله نحرك شوي في. فهلا اظن انه لازم نسكرها، نحطها نسكرها. خلينا نشوف اذا استوت او لسه بدها شوي. خليني اخذ قطعة. لسه بتقع. 2000 years later. لسه بدها شوي صغيرة. فجبت انا صفاية عشان احط المعكرونة بقلب الصفاية. فاليوم حجيب لكم طريقة كيف تقلب المعكرونة قلبات احترافية مثل الإيطاليين. في ايه؟ يعني اعذروني اذا طلعت معكرونه ما كويسة، بس اول مرة اطبخ معكرونه، ما اقول لامي اي شيء شلون مكونات. ف5 دقائق وارجع لكم. عمرها كانت وقعت. طلعوا البالون شلون غبى، صار الواحد بيقدر يكتب عليه مأمون. اختنقت يا ناس، اختنقت جوا. فاليوم ابرد من غير يوم عنا، تقريبا درجة الحرارة 20. صار وقت نكت المي، نصفي المي. ها يا سلام، نجحنا من اول خطوة، وننتقل للخطوة الثانية. نتبل التبلة. بلزمني مثل دبس بندورة، بحط دبس بندورة، بمسك الدبس بندورة احطها هون. كمان حاجة هيك. بلزمني هلا زيت قليل لأنا زيت، وين الزيت؟ هنا زيت، هنا زيت، هنا. هذا زيت قلي، قليل نباتي. هاد خل، هاد خل. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ بجد في ايه؟ هذا الزيت القلي، يا سلام. فخليني احط هيك هيك منيح. يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم وعليه نستعين يا رب. هلا رح احط الدبس بندورة هون، وهلا نبدا نحرك. دبس بندورة وزيت، ودبس بندورة، ومعلش خليها مثلا تجريب، أكلة تجريبية. اجت اللحظة المنتظرة. بسم الله، رح نحس انا طعمتها يعني كأني غامقة شوي. سبحان الله. يا الله، في حدا بزين معكرونة ببصل؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ بجد في ايه؟ طبعا اجت اللحظة اللي نحكم على المعكرونة شلون. اما هي يعني متماسكة ببعضها، ما بعرف ليش، يعني ما نحكم على المظهر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة والله العظيم طيبة. هيك الحمد لله خلصنا اكل وشبعت كتير، وهلا لازم اقعد ارتاح واعدل ال vlog. خلص اعدل على ال vlog مثل ما تكونوا شايفين هون. عندي تعديل للساعة تقريبا 9 ان شاء الله. فلا تنسوا الاشتراك، خلينا نوصل اكبر عدد من المشتركين. لا تنسوا ال like. بس سلام عليكم.